مرحبا. اليوم بدنا نرحب بالأستاذ زياد بدر. مرحبا أستاذ زياد، كيف الصحة؟ بنتشكر كثير لقبولك دعوتنا وتشريفك لنا بشركة هومز أند بيوند. شكرا كثير لكم وبشرفني أنا أكون معكم. الله يخليك. بدنا نسألك اليوم سؤال. أستاذ زياد بدر، حضرتك رئيس البعثة الدبلوماسية، مدير إقليمي للبنك الدولي. حضرتك معروف أنك قعدت بعدة دول وعشت بعدة دول يعني عالمية، مو شرط هي تكون عربية. فيني أسألك ليش اخترت تركيا؟ أول شيء بدي أتشكرك على استقبالي وعلى الترحيب. بدي أتشكرك على السؤال. أنت مثل ما قلت أنه أنا يعني بتاريخي الطويل مع البنك الدولي سكنت بدول عديدة، يعني سكنت بواشنطن فترة طويلة، سكنت بدول عربية، كنت مدير البنك الدولي بالسعودية بالرياض قعدت 3 سنوات، بالأردن، بالعراق، بأربيل، ببيروت. فاختياري بعد هالعمر اللي قضيته مع مجموعة البنك الدولي، اختياري لتركيا ولإسطنبول بالذات كان لأسباب بالنسبة لي أنا ما بدها سؤال، أسباب واضحة جدا. يعني إنه أنا برأيي إسطنبول من أجمل المدن، مدينة جميلة جدا، مدينة نظيفة جدا. يا أخي القعدة على البوسفور بترد الروح. صحيح. فيعني هي كمان شغلة مهمة. كذلك الأمر مثل ما بتعرف إسطنبول نصها بآسيا نصها بأوروبا. فإسطنبول جمعت بين التراث والتقاليد الإسلامية بالجهة الشرقية وبين التطور والبنية التحتية المتطورة كذلك الأمر. فيعني من النادر تلاقي مدينة فيها الجمع بين التراث من جهة وبين الحضارة والتطور والبنية التحتية المتطورة مثل ما قلنا، والطرقات والجسور والأنفاق. يعني كأنك بحي الله بلد أوروبي مع هالشعور بالباك جراوند المشرقي إذا بدك للمدينة. صحيح. أستاذ زياد، كخبير اقتصادي وعندك باع طويل بالخبرة الاقتصادية، كيف بتشوف لنا الوضع الاقتصادي بتركيا وكيف البيئة الاستثمارية في تركيا؟ السؤال صراحة منه سهل، لأنه العالم كله عم يمرق بوضع استثنائي مع الكورونا. المعايير اللي كنا نحن نقيم فيها الاقتصاد مع وجود الكورونا اختلفت، ولكن بشكل عام أحد الأشياء اللي تميز الاقتصاد التركي أنه اقتصاد فيه اعتماد على الاكتفاء الذاتي. وهيدا الموضوع كان أساسي جدا في موضوع الكورونا. وقت السبلاي تشين، وقت التوريد والنقل توقف، تركيا ما كانت بحاجة لاستيراد لحتى يعني بأمريكا يعني ما تواخذني صار عنده مشكلة بورقة تواليت ما عاد فيه. صحيح. بتركيا بعز أزمة الكورونا ما نقص أي شيء. صح، ما حسينا يعني بأي شيء ناقص. تنزل على السوبر ماركت الخضرة الفواكه طازة موجودة. بما أنه أكثر الأشياء اللي بتلاقيها بالسوبر ماركت هي صناعة تركية، فسياسة الاكتفاء الذاتي اللي كانوا متبعينها نجحت نجاح كبير بمساعدة تركيا بمواجهة أزمة الكورونا. الموضوع الثاني الأساسي كذلك الأمر اللي ساعد الاقتصاد التركي إنه الحكومة التركية آخر كم سنة كان عندهم سياسي بتشجيع التمويل للقطاع الخاص من المصارف العامة. فكان في تركيز بالتمويل من المصارف العامة على قطاعات معينة، وهو ساهم بإنجاح القطاعات. قطاع البناء هي أحد هالقطاعات، القطاع الصحي، وكان في تركيز كبير على القطاع الصناعي. وبالتأكيد تركيا هي قصة نجاح ضخمة إذا عم نحكي على الصناعات وحتى على الصناعات الثقيلة يعني. وهي صناعات أكثريتها صناعات هي للتصدير، والتصدير يعني لإدخال عملة صعبة إلى البلد وتقوية الاقتصاد. صحيح. التركي. هلا العالم كله عنده تخوف من تلاعب سعر الصرف. هلا تلاعب سعر الصرف عنده عدة أسباب، منها إنه في بعض الدول يمكن سحبت استثماراتها في تركيا لأسباب سياسية. ولكن أحكيك على تجربتي الخاصة أنا بسعر الصرف. أنا من سنة وقت اجيت بدي اشتري، أنا دخلت مصرياتي بالدولار على سعر 5.6. تمام. هلا السعر اليوم يمكن 8.3. صحيح. 8.3 عم تحكي أنت حوالي تدهور 48% بسعر الصرف. تمام.
ولكن بالنسبة للمعيشة أو التضخم في تركيا لم تتأثر بتقلب سعر الصرف. هي واحد. اثنين، عم نحكي نحن كمان برجع بعيد سنة استثنائية، سنة كورونا. أنا استثمرت مصرياتي ببيت مع تقلب سعر الصرف وسقوط العملة 48%. أنا هلأ بيتي ربحان فيه 18%. تمام، جميل والله. لأنه وقت تجي أنت تحكي على تقييم أسعار البناء، تقييمها بيرجعوا له على الدولار. صحيح. فأنا مع تقلب سعر الصرف عامل 18%. خبرني على الكرة الأرضية كلها مين عمل 18% باستثمار؟ يعني صحيح. كنا محظوظين صراحة. صحيح. فهي كمان شغلة كتير يعني بتطمن انه في اقتصاد صلب، في اقتصاد مبني على صناعات، اقتصاد مبني على تصدير، وسياسة الدولة الأساسية هي سياسة تصديرية، وهيدا دائما بخلي الاقتصاد اقتصاد قوي ويتحمل الشوكس، يعني يتحمل أزمة مثل الكورونا. آخر شغلة بدي أحكي عنها أنه آخر فصل من سنة 2020 النمو الاقتصادي التركي كان عالي لدرجة أنه قدر يغطي التدهور اللي صار بأول 3 فصول من سنة 2020. فانتهت السنة تاع 2020 بمستوى دخل قومي جي دي بي ماينس 0.2، يعني تقريبا الجي دي بي الدخل القومي التركي بال 2020 انتهى على نفس مستوى السنة يلي قبله. بالمقابل اقتصاديات الدول الصناعية كلها تدهورت بشكل كتير كبير، فهذا أمر كمان بيطمن كتير. أستاذ زياد، كيف اخترت أنت شركة هومز أند بيوند، وشو هي تجربتك مع شركة هومز أند بيوند؟ صراحة أنا جيت على تركيا وكانت بفترة قصيرة بدي أخذ قرار، فاشتغلت مع عدة شركات حتى الاقي المنزل المناسب مثل ما بيقولوا. الحلو بالموضوع انه انا قادر قارن وقيم يعني بين تجربتي معك انت بالذات اخ ظافر والشركة ومع الشركات الاخرى. رح اعطيك كمان قصة صغيرة. احد هالشركات اخذني اول مشوار، اخذني على مشروع رائع. اول ما دخلت المشروع انا والعائلة قلنا هون حطنا الجمال، هيدا هو البيت اللي بدنا ناخده. يعني فهم بالضبط انا شو بدي. فاخذني على مشروع يعني توب باسطنبول، اكستريملي لاكجوريوس. ولكن انا قايل لك شو متطلباتي، فهمتها، ولكن انا اعطيك كمان السعر يلي بدي احطه. تمام. فكانت مفاجأة كبيرة لي انه انا شفت هالبيت الرائع وطلع السعر اكثر من 3 أضعاف من الميزانية اللي انا حاططها. تمام. فانا قلت له يلي المدير الشركه انه انت ضريتني كثير. اولا ما بقى حيعجبني شيء بعد ما اطلع من هالبيت. صحيح. شوف شوف اول اي بيت ثاني، وهو مثل ما قلت كان اول يمكن بيت شفته انا بنايه بعدها جديده توب، يعني 5 ستار. ولكن اللي شفته انا مع هوم اند بيوند انه كان في تفهم تام لا شو بده الزبون، وهي شغله كتير اساسيه. كان في تفهم للمنطقه اللي بدي اسكن فيها، نوعيه السكن اللي بدي اسكن فيه، شو الميزانيه اللي بدي احطها. هلا اذا الواحد حط ميزانيه طلعت له 20-30% ما بتعطيه 3 أضعاف زياده. صحيح. معناتها انت ما بتعرف تتعامل مع الزبون. صحيح. وانا ما عذبتك كثير اخ ظافر. لا ابدا والله ابدا، انا طلعت معك حتى لنا تجربه حلوه. ايه صحيح. انا طلعت معك اول يوم فرجيتني بيوت ما عجبني منها شيء، كانت كلياتها بيوت مستعمله. وانا يمكن كل البيوت اللي اشتريتها بحياتي ان كان بواشنطن او بلبنان او بعمان كانت بيوت جديده. فيمكن البيت الجديد يختلف عن تدخل على بيت يكون في ناس فيه مستعمل بده تظبيط بده كذا. صحيح. فهي اول شغله يعني ساعدتني بعد اول زياره انه لا خلينا نركز معناتها على المشاريع الجديده. بعدين انت صراحه نصحتني نصيحه، كانت النصيحه بجمل، هي النصيحه بذهب كانت. يعني انا كنت شايف مشروع وكثير يعني المشروع انا حابه، ولكن قالوا لي بده 6 أشهر او 8 أشهر ليخلص المشروع. انت نصيحتك كانت انه اذا انت ما حتاخذ المفتاح ما تدخل المشروع. انا هلا صار لي يمكن سنه باسطنبول، هذا المشروع اللي كنت حابه بعده لهلا واقف. تمام. هلا اجت الكورونا، غير الكورونا بعده واقف.
فهي النصيحة والخبرة اللي عندكم إياها اللي أنا استفدت منها، حتى ما وقعت بالمطبات اللي بيوقعوا فيها غيري. إنه أنا قلنا طلعنا أول زيارة بيوت ما كانت، يعني أخذنا، يعني فهمت أنت من أول نهار طلعنا سوا شو متطلباتي. الزيارة الثانية أخذتني على مشاريع جديدة، بالزيارة الثانية فهمتني أكثر بالمشاريع الجديدة شو متطلباتي. صحيح. هي الزيارة الثانية. الزيارة الثالثة أنت اتصلت فيني وقلت لي أنت في بس مشروعين حيمشوا معك. فهمت علي مزبوط شو بدي. صحيح. أخذتني على مشروعين لا ثالث لهما. صحيح. شفت أول مشروع حبيته، شفت ثاني مشروع حبيته، الزيارة الرابعة معك رحت على نفس هالمشروعين وقررنا بظرف أسبوع نحن قدرنا ناخذ قرار. وبعدين موضوع أنا كنت متوقع الموضوع معقد، يعني موضوع تشتري بيت وتدفع الفلوس وتسجل وتتأكد انه ما حدا يضحك عليك والى اخره. كان الموضوع اسهل ما يكون، يعني طلعنا عن كاتب العدل ووقعنا وخلال اقل من اسبوع كان المفتاح بايدي يعني. فهي شغله كثير مهمه. هلا الشغله الثانيه يلي بدي احكي فيها وركز على كلمه انتم عم بتقولوا هوم، خلصنا عملنا الهوم عن بيوند. هلا البيوند، فبدي ركز على موضوع البيوند شوي. مثل ما قلت أنا بفترة قصيرة جدا أخذت قراري ونقلت على البيت، ولكن البيت قبل ما أدخل له بده يتنظف، في أشياء كثير بدها تتساوى. وهي صراحة أنا برأيي يلي يميز هوم أند بيوند عن كل الشركات الأخرى، ما بس اللي أنا اشتغلت معها واللي معارفي اشتغلوا معها واشتروا، لأنه عادة خدمات الشركات الأخرى تقف عند الهوم، عند المفتاح، ما في البيوند. أولاً أنت ساعدتني بموضوع كتير يمكن ما بتتذكر، يعني بدي اشتري مفروشات، قلت لي أنت ما إلك إلا بعتني على مدينة كاملة فيها يعني 200 محل مفروشات حط بعض، وحليت موضوع المفروشات على أسهل ما يكون. بعدين صراحة الأخ أياد اللي هو مستشار عندكم بالشركة لعب دور كبير، لأنه أولاً ساعدني، جاب لي الشركة اللي نظفت البيت. أنا ما تعاملت معهم ولا حاسبتهم ولا اشتغلت معهم ولا جبت لهم ولا شيء، هو تولى الموضوع كلياته من الألف إلى الياء. وبعدين مشكلة اللغة أكيد في تحدي صحيح، مشكلة لغوية كثير العالم. فأنا ناقل على بيت جديد، بدك تفعل الكهرباء، بدك تفعل الغاز، بدك تفعل المي، عندك التليفون، عندك الانترنت. راح معي على كل موقع المفترض لحله بشركة كهرباء، شركة تليفون، شركة كذا، لحتى فعلنا كل شيء. وما بس هيك، حتى راح معي حتى طلعت أنا سم لتليفون الموبايل الشخصي. فصراحة هذه وات اي كول بيوند، يعني الخدمة اللي ما لها علاقة بقى بموضوع لا بمسؤوليات الشركة وما انه والله خدمة عم تقول لي انا بعمل لك هيك بدفعك هيك، لا. هي يعني انا حسيت انه مثل كأني عم بشتغل مع اخوان لإلي، والخدمة اللي قدموا لي اياها صراحة سهلت علي كتير امر انه انقل على اسطنبول. انا نقلت على اسطنبول ما بإرادتي، يعني انا كنت محظوظ جدا انه انا نهيت موضوع البيت، نظفت البيت وكنت عم شوف المفروشات، وقمت قلقت باسطنبول وقت الكورونا. صحيح. وسكر المطار، انا ساكن بعمان، سكر مطار عمان 6 اشهر، فما كان عندي حل. فتصور لو انا بدي انطر بيت 6 اشهر لاستلم المفتاح ولهلا منه خالص. صحيح صحيح. فقدرت افرش البيت بظرف يعني ايام معدوده. كل الامور اللي مطلوبه لحتى انت تقعد بهالبيت وتتركن بالبيت حليتوا لي اياها باسهل ما يكون. فانا مره ثانيه يعني بدي اتشكر الاخ اياد، وبدي اتشكرك لانه يعني مثل ما قلت نصائحكم كانت قيمه، وحطيتونا على الطريق الصحيح، والحمد لله. يعني ما في ضروره اقول انه نحن مبسوطين بتجربتنا. الله يخليك. وبعدين مثل ما قلت قبل، يعني انا حتى انا ما حطيت مصرياتي ببيت بتركيا بغرض الاستثمار. يعني في كثير ناس بيجوا بدهم يستثمروا في تركيا او بيجوا بدهم يحطوا فلوس لياخذوا باسبور. انا ما كان هيدا الهدف صراحه. انا الهدف انه انا خلصت عملي بالبنك الدولي، كنت مدير للاردن والعراق، اقمت في الاردن، اقمت بالعراق. اولادي بدهم يطلعوا على الجامعات بامريكا، فما بقى في شيء يربطني لحتى ضل انا بعمان. فانا اخترت اختيار انه وين بدي اسكن. كنت عم فكر بدي مدينه قريبه لمنطقه الشرق الاوسط،
مع تكون السفر منها سهل كذلك الأمر. تمام. فكان عندي أو دبي أو اسطنبول. فيعني أكيد أنا ما بندم أنه اختياري كان صحيح. فأكيد يعني برأيي أن أخذت قرار صحيح، ومبسوطين جدا أنا والعائلة بهالقرار. أستاذ زياد، كنت بدي أسألك سؤال مع أنك أنت جاوبت عنه يعني من ضمن الحديث اللي حكيناه، هو كيف كانت تقييمك للمعيشة في تركيا وكيف كانت تجربتك في تركيا؟ والله أنا فيني ضيف على هالموضوع، يعني صح يمكن جاوبت عليه. كنت حضره كسؤال أخير بس ما شاء الله عندك كانت معلومات كثير قيمة اللي أخذناها منك، كنت مجاوب. بدي أقول لك شغلة فاجأتني أنا بتركيا صراحة. تمام، تفضل. يلي هو موضوع مستوى الغلاء أو التضخم والمعيشة في تركيا. كانت مفاجأة كبيرة لإلي. يعني أنا سكنت بواشنطن فترة طويلة مثلا، وخلاني هيدا الموضوع ارجع أنا على الأرقام. ولا أعطيك فكرة، اسطنبول أرخص ب60% من واشنطن كمعيشة، كتكلفة معيشة. اسطنبول أرخص 90% الأجارات فيها من واشنطن. فتصور واحد مثلي سكن 25 سنة بأمريكا معظمها بواشنطن، وأبدو يقارن إنه وقت جيت على تركيا يعني مثل ما بيقولوا pleasant surprise، فرق كبير. يعني بالمعدلات تكلفة المعيشة، في معدلات مؤشرات بتطلع على أهم 209 مدن في العالم. أغلى مدينة في العالم هي هونغ كونغ، من 209 اسطنبول هي 156. فأكيد مستوى يعني عم تحكي أنت مثل ما قلت بنية تحتية متطورة، حتى بالفنتك يعني كل الأمور يعني إذا بدك الأمور المصرفية كل أمورك أنت فيك تحلها على الموبايل هون. Financial technology is very advanced يعني بتركيا. بهيك مستوى معيشي عم تحكي إنه تكلفة معيشة هي 156 من أصل 209. مقارنة مع دول المنطقة معناتها تركيا هي أرخص بلد بمنطقة الشرق الأوسط والخليج. يعني إلنا تركيا 156 كأرخص شيء، القاهرة 126 القاهرة. يعني ما في فرق كثير بيناتهم، قريبين. القاهرة أغلى من اسطنبول، في فرق لكن بس المعيشة بقى في فرق 30 دولة 30 مدينة بيناتهم. حتى الدخل بيختلف كمان بين القاهرة يعني 126 القاهرة، 156 اسطنبول. هلا قلت لك انا كنت عم فكر بين دبي او اسطنبول، وهيدي it ended up to be a pleasant surprise مثل ما بيقولوا، انه دبي من ال 209 مدن هي ال 31 كتكلفة معيشة. دبي 31، تركيا 156. فهي شغلة يعني كمان يعني الواحد يمكن ما أخذها كان بعين الاعتبار، بس كمان كانت يعني هي لاحظتها بإقامتك ملاحظة كتير مهمة. يعني أنا بوقت من الأوقات وقت تجيني فاتورة كهرباء عم بحب تصورها وابعتها لأصحابي، يعني إنه تجيني 10-12 دولار. يعني أنا بدفع 200 دولار وأنا مني ساكن ببيتي بعمان، بتطلع لي بال200 150-160 دينار 200 دولار وبيتي مسكر مني مقيم. يعني حتى بالسلولر وهالقصص، يعني بكل شيء شو السلولر 10 دولار مش معقولة، يعني مش معقولة. فهي كمان مثل ما بيقولوا an added factor، يعني حتى انه الواحد يحس حاله يعني مرتاح كذلك الامر بسكنه في تركيا. وبالنهاية بنشكر كثير الأستاذ زياد بدر على تلبيته دعوتنا وحضوره وتشريفه لشركة هومز أند بيوند، وللكلام الجميل اللي حكى لنا إياه والتوصيات الحلوة اللي كمان أخذناها واستفدنا منها كمان، واستفدنا حتى من تجربته بشرائه للعقار في تركيا. الله يبارك فيك. يعني أنا جربت قد ما فيني يعني أعطي لكل ذي حق حقه. فصراحة مثل ما قلت أنا تجربتي معكم كانت بالنسبة لي تجربة ناجحة جدا. ما كان عندي أي مشاكل، أي عوائق، بالعكس لقيت أنا يعني يمكن اللي سهل معيشتي في اسطنبول هو تعاملي معكم. ومثل ما قلت أنا بعتبر إنه عندي أصدقاء هوم أند بيوند
اصدقاء لدرجه انه وقت حتى بدي ابعث سيارتي للتصليح اتصلت فيك انا ظافر. اكيد يعني نحن مو بس الفكره هي البزنس، هي الفكره الناس اللي من امثالك هي المكسب صداقتهم ومعرفتهم ودوام هالصداقه مع بعضنا يعني ان شاء الله. الله يخليك، الله يبارك فيك. شكرا كثير لك. شكرا.